احب اعرفكم على دودة بوتلاس، اطول حيوان على كوكب الارض. عزيزي المشاهد، اذا كانت الزرافة طولها 6 امتار وكان الحوت الازرق طوله 33 متر ونص، فاحب اقول لك هاي الدودة طولها 55 متر. يعني اذا تمدها تشر عليها ملابسك وملابس بيت جيرانك وملابس اللي بصف بيت جيرانك وملابس اللي بصف بيت جيرانك. العلماء اكتشفوا انه هاي الدودة تفرز مادة لزجة من جسمها، وهاي المادة تعتبر مادة سامة ممكن تقضي على الحشرات، فأي حشرة كانت تفوت من يم هاي المادة تنتهي. وفعلا العلماء استخرجوا من هاي الدودة المبيد الحشري اللي أغلب الناس تستعمله وتقتل بيه صراصر. الفضل يعود لهاي الدودة. شوف هسه لو ما قناتي ما كنت تعرف منين يستخرجون المبيد الحشري. اخي قناتي رهيبة رهيب لك. ايش انت معقول تبغاني بدون ما مشترك؟